هذا الجزء الثالث من Tulsa King. الاجزاء اللي فاتوا غادي تلقاو في description. الفيلم ديالنا كيبدا مع دوايت، خونا محبوس عند شي وحدين وعرفنا هادو ال FBI. دوايت مريح ما فاهم والو، دخل عنده واحد خونا سميتو موسو، وهاد موسو ضابط فيدرالي ومعروف عليه ما كيضحكش. مع دخل ما كاين لا سلام لا كلام. دوايت راني كنعرف على كلشي من نهار حطيتي رجلك في تولسا، وعارف حتى الجرائم اللي كنتو كديروا، بحال مثلا قتلتو مينغ وبزاف ديال الجرائم. ونزيدك انا راه كنعرفك شحال هادي وما كنحملكش، حيت باش كنت خدام مع تشيك في نيويورك قتلتو واحد صاحبي سميتو ريبل. المهم نسى هادشي دابا، اسمعني مزيان وحل ودنك، انا قادر نغبرك في الحبس وعمرك تعاود تشوف الشمس. ماشي غير انت، حتى تايسون وميتشو جوني ومعاهم حتى مارغريت اختك جوليا، حيت كلكم عصابة وحده. ولكن انا ولد الناس ما غاديش ندير هادشي، وبطبيعة الحال هادشي عنده مقابل، والمقابل هو غادي تولي خدام معايا. دوايت القضية فيها العصابة ديالو ما فكرش بزاف، وافق يخدم مع موسو. موسو طلقو يمشي في حاله. دوايت ما خرج من تما مشى نيشان قصد مارغريت، عاود لا شنو واقع من طقطق حتى السلام عليكم. مارغريت ما عندي ما نخبي عليك، انا خايف توقع لك شي حاجة، هادشي علاش من الاحسن خاصك تبعدي مني، حيت الا بقيتي حدايا تقدري تاداي. المهم هادشي اللي كاين تهلاي. دوايت ما كانش حامل هادشي، يلا كتبدا تقاد حياته حتى كيعاود كلشي من ال zéro. بعدا ركب مع الحارس الشخصي ديالو سميتو بيت فوت، هذا ولد عم ميتش اللي شفناه في الجزء الثاني. خوتنا شادين طريق، دوايت عيط لي واحد سميتو ري، ري قال لي ضروري خاصو يجي نيويورك. دوايت عرف القضية بدات كتحماض، صافي راه غنجي نشوف شنو واقع تما عاوتاني. دوايت خدا جونو معاه بيت فوت وقصد نيويورك. دوايت وصل عند ري للدار ديالو. واهلا واهلا سي دوايت، اكي داير؟ هذا هو ري. ري كيتعتبر من اخطر رجل مافياش في نيويورك. جلسوا بقاو شادين الحديث. دوايت اللي نطولوها نقصروه، بغيتك ترجع تخدم معايا في نيويورك. شنو هو؟ واش كتضحك عليا؟ ماشي مشكل ما تجيش نيويورك، ولكن داكشي اللي عندك في تولسا غتقسمو معايا. انت راه كتضحك عليا، فين كنعرفك بعدا اصلا؟ عرفتي شنو؟ خليني نفكر ونرد عليك. دوايت دار بحال هكا حيت هو داخل ال terrain ديال ري، يعني خونا داخل وسط دارو، يقدر في اي لحظة يقتلو. في جهة واحدة اخرى كنشوفوا صاحبنا ميتش في la maison ديالو اللي شرا في الجزء الثاني. التارا ما كاين غير البيع والشراء معلم. ميتش خدامه به ما عليه حتى دخلت عليه واحد ختنا سميتها كليو، ورا كليو بياسه عرفنا الصديقة ديالو ميا lycée، تارا كانوا عايشين معلم، ولكن كليو بدلات المدينة ودابا حاليا رجعت تستقر في تولسا. ميتش سولها علاش رجعتي لتولسا؟ الوالد عنده شي خدمة هنايا خاصو حتى يسالي عاد نمشيو. باها مدير ديال واحد l'usine، وديالاش هاد l'usine؟ ديال الشراب. قالت لي واحد خونا كيهدد الوالد باش يبيع عليه l'usine سميتو دان ماير. ميتش سمع القضية فيها البيع والشراء مع رجع دويت من نيويورك مشى لعندو، عاود لي على l'usine. دويت بلا ما تزقل هاد الفرصة، التارا usine تما العاقه. دويت اللي جا كيدخل عليها القضية فيها العاقه، توكل على الله. المهم اول حاجة خاصنا نهضر مع باش كليو ونقنعو يبيع ليا l'usine. ما جا فين يطلع الصباح حتى دويت ومشو بيت فوش قصدو باش كليو، وصدفه جابوها قد قد مع واحد الحفلة كان دايرها باش كليو في دارو. دويت تلاقى مع كليو، كي دايرة بنتي لاباس؟ فين هو باك؟ سير عنده المكتب ديالو. دويت مشى لعندو، كليو ميت بقاو كيدوروا في الحفلة. شوية جا عندهم واحد سميتو كول، وهذا ولد دان ماير، وكان طايح في كليو، بدا كيتعنب عليها. ميتش ما عجبوش هادشي، صاحبي غيرها. كول فهم راسو ومشى. دويت هو باش كليو كانوا كيهضروا. دويت بدا كيحاول يقنعو باش يبيع ليه l'usine. واسي الحاج راه ما تلقاش حسن مني، وانا راه غادي نزيدك فوق الثمن ديال البيع. باش كليو والو ما بغاش يبيع ليه، وهادشي بسبب دان ماير حيت كيخاف منه. دويت ما زادش مع الهضرة، ناض غيرها. ولكن شنو كنعرفوا على دويت؟ الاستسلام لا. النهار الثاني عاود رجع لعندو. دويت هاد المرة تعامل معاه، الحاج غتبيع لي l'usine وغادي نشري من عندك، ولكن غادي نعطي partie منو لبنتك كليو، ومن ناحية دان ماير ما تخافش وعلى حسابي ما غتقاس ولا انت لا بنتك. باش كليو هاد الهمزة ما بغاش يزقلها، الله يسخر اسيدي. ودابا رسميا l'usine ولا في سميت دويت. بعدها بايام كنشوفوا دان ماير، وهذا هو دان ماير طاقة ما يهزاش، وعرفنا حتى هو عنده عصابة. ولدو كول وصل لي الخبر ديال l'usine تبع لواحد سميتو دويت. دان ماير ما عجبوش هادشي، في البلاصة مشى عند باش كليو، هادي هي الرجله. باش كليو ما عبروش، دان ماير مشى غيرها. مع خرج الرجال ديالو دخلوا عند باش كليو، عطاوه قتله ديال الكلاب، ومن بعد حرقوه هو والدار، وباش كليو مشى. دان ماير غدار ولد الحرام. في مشهد واحد اخر كنشوفوا جوليا مع بودي في سوبر ماركت، قالت لي اليوم خاصنا نمشيو عند بيل ونعطيوه رزقو، حيت كما شفنا في الجزء الثاني دويت قرر يعطي البيل 50% من الارباح ديالو. بودي ما بغاش يمشي معاها، بكل بساطة بيل قتل جيمي صاحبو وما كيحملش بيل. جوليا قالت لي ما عندنا ما نديرو وخاصنا نمشيو، غتمشي ولا لا؟ لا غنمشي، يلا زيد قدامي. بودي خدا معاه تايسون وجوليا وقصد بيل. بيل ما كانش، وتلاقاو غا مع الرجال ديالو، عطاوهم ال sac ديال الفلوس، حلو لقاو فيه غير الكتوبه. ها تغارت ليه ال sac اللي فيه الفلوس مع ال sac ديال الكتوبه، ولكن كاين حل، انت يلا معايا سوبر ماركت وتما نعطيك فلوسكم. وهاد خونا بالضبط هو اللي قتل جيمي، خونا مشى معاه دخل سوبر ماركت وبقى مرايح. بودي هز عليه السلاح، انت ولا قتلتي عشيري جيمي ياك؟ دابا غطلب السماحة ولا غادي نطير لامك الشقفه ديال راسك. خونا عرفو ما كيضحكش، بدا عليه اسمح لي اسمح لي، يلا نوض هز فلوسك وغيرها. خونا هز ال sac اللي فيه الفلوس ومشى. بيل وصلوا شنو وقع لواحد من الرجال ديالو، عيط قالها لدوايت، اهاني يا خاي بيل راه ما تعاودش، والدراري راك عارف ما دايرش عقلهم، على وجهك راه غندوزها. النهار الثاني دوايت دا معاه الرجال ديالو مشى عند باش كليو، لقى الدار تما كلها محروقة ولا دايرة بحال شي معلمه تاريخية. دوايت ما عجبوش هادشي حيت كان عطاه واحد الباش كليو ما يتأذى له ولا بنته، وشك في دانمار هو اللي يقدر يدير هادشي. من تما مشاو نيشان للكنازه ديال باش كليو. بعدا كنشوفوا حتى دانمار وولدو جاو الكنازه malgré احتياجات. دوايت مع شافو مشى هضر معاه، علاش جاي انت وانت مالك سوقك؟ المهم شنو بالك تبيع ليا l'usine ديال باش كليو؟ سير سير بعد مني سير، لا نصدقوا مرونين هاد الكنازه عاوتاني. دابا انت بحالك حقرتيني وعقل عليا مزيان. شوية جات كليو شاف دانمار ولدو قصداتهم، بدا جانا قتلتو بابا وجاي الكنازو، خرجوا من هنايا. التار كلشي تصدم تما، الناس فكوهم كون خدا باه ومشاو من تما. بعد ما سالات الكنازه دوات مشى عند اختو جوليا للدار، عاود لها على دانماير وقال لها راه هو اللي قتل باش كليو العود l'usine، وباينه كاينه شي حاجة ما هياش وخاصنا نعرفها. النهار الثاني مشى دويت واختو ميتش وتايسون عند كليو. دويت سولها شنو السبب اللي خلا دانماير باغي هاد l'usine. كليو سكتات، يلا معايا تبعوني. خوتنا تبعوها، داتهم الباب الثاني ديال l'usine، ما كاين غير الخلا معلم. دخلوا من داك الباب لقاو بزاف ديال البرامل وباش عامرين بالشراب. كليو قالت لهم البرامل العمر ديالهم 50 عام، يعني الشراب اللي فيهم ماشي اي شراب عادي، الا بعتي غير برميل واحد منهم من الخدمة شي 10 سنين، ما كاين غير الراحة والسياحة. بكل اختصار هاد البرامل الا بعتيهم كاملين غناك الله، وفلوسهم قادرين يعيشوك مدى الحياة بلا ما تفكر انك تخدم. وهاد الشيء علاش دانماير باغي يشري هاد l'usine. دويت والرجال ديالو تصدموا وقرروا من هاد النهار غادي يوليو خدامين في هاد l'usine. القضية فيها الصر، غادي يوليو يعمروا القرع من البرامل اللي عمرهم 50 عام ويبيعوهم. بودي نقز الالات اللي غادي يعاونونا باش نعمروا القراعي خاسرين، صافي هاد الالات خليهم على حسابي، الوالد عنده مع هادشي. دويت قال لهم بغيت نبيع حتى الشراب العادي باش نولي حاكمه في العالم. كليو قالت لي اول حاجة خاصك دير هي تدبر على الناس اللي غادي يشريو من عندك هادشي، ماشي حتى تقادو حتى واحد ما يشريو من عندك. قالت لي راه كنعرف واحد خونا كان كيتعامل مع الاب ديالي شحال هادي، يعني قبل ما يحبس l'usine، سميتو وولدن، ولكن هاد وولدن قاطع فيه دانماير كيخاف منه. دويت قالها صافي انا غادي نتكلف. النهار الثاني في الصباح دويت مشى عند وولدن، هضر معاه باش يبقى يشري من عنده الشراب، ولكن وولدن ما بغاش. دويت هدو خونا خاف، قال لهم صافي غنبقى نشري من عندكم ونبيعوا لعباد الله. كون وصلت الخبر دويت غادي يولي يتعامل مع وولدن، قالها لباه. دان ماير تعصب، راه هذا كيقلب عليا الوالد، صافي غير ارتاح انا غادي نلقى الحل. دان ماير هز الرجال ديالو قصد وولدن، عطاه الصلخه ديال الكلاب وقتلوه. دان ماير كيدير بحال هكا باش يوصل ال message لاي واحد كيتعامل مع دويت، هذه هي النهاية ديالو. دازت الايام، با تايسون جا قاد لهم ديك الالات واراك العمل، الترى ما كاين غير قرعه مورا قرعه، العصابة كلها تجمعات وهما اول واحد جربوا المنتوج ديالهم. خوتنا فرحانين كانوا عايشين اللحظة حتى دخل عليهم بيلو الرجال ديالو، انت كيفاش شريتي usine وما قلتيهاش ليا؟ هذه هي الرجله، حتى هاد l'usine باغي فيه النص، واش مسطي ولا مالك؟ ولكن غادي نخدمك معايا. بيل عجباتو الفكرة ووافق. بعد واش مشى عند كارل، كارل تبدل واعتزل من العالم ديال العصابات، ودابا ولا رجل اعمال ومعروف في البلاد. عرفنا كارل باغي يولي رئيس مدينة تولسا وشارك في الانتخابات، وهادشي علاش جا عنده دوايت. وعندك تنساني الا ربحتي في الانتخابات غادي تعاوني وغتخليني نبقى نبيع ونشري كما بغيت بلا ما يتحاسب معايا شي واحد. الله يا ودي كون هاني، ولكن خاصك حتى انت تعاوني وتجيب لي ناس يصوتوا عليا، صافي على حسابي. حيد ميت ولا ديما مع كليو، كيخاف لا يمشي كليو قتله ولا شي حاجة بحال هكا. خوتنا جالسين في الدار وفرحانين، سمعوا شي صوت كاين قدام الدار، شوية ما عرفوا راسهم باش تبلاو. جوج دخلوا الدار وهجموا على ميت، الترى ميت ما كيضحكش، بجوج بيهم ما قدوش عليه، بدا عليهم كلاكات رجلين، عاوناتو حتى كليو دبرت على موس وقص واحد فيهم في يدو. ميت خدا السلاح، خوتنا خافوا وهربوا. عرفنا الجوج اللي هجموا على ميت شكون كان واحد منهم هو اللي قاصو كليو في يدو. كول رجع عند باه وقال لي شنو كاين. دان ماير ما عجبوش هادشي، كلفو مهمة قتل ميت ما قدش عليها، جاب واحد الحديدة شابكه فيها العافية حطها في الجرح اللي في يدو. خونا بدا كيغوج. في الصباح كنشوفو دويت في البار ديالو، جا عنده جوني قال لي راه قلبنا على ارماند وما لقيناش، ما عرفناش فين هو، خاصك تقلب على ماشي سوقي انا. شوية جا عنده دان ماير، دويت هذه اخر مرة غادي نقول لك بيع ليا l'usine. دويت والو، لا هي لا. دان ماير قال لي علنتي الحرب، صافي حدي جنابك، احنا غادي نشوفوك اش غدير. دان ماير مشى في حاله. كول كان مستاسيون الطوموبيل قدام البار ديال دوايت مراقبو. شوية شاف وحده من الناس اللي خدامين في البار ديال دوايت، واحد خونا كان باغي يتحرش بها، وهذه هي سبونسر السربايه اللي شفنا في الجزء الاول. كول قصدو ضربو طفاه، هضر معاها انت مزيان، ça va ça va ما وقع ليا والو. كول عرفها ما وقع لها والو مشى في حاله. النهار الثاني دويت كان مع الرجال ديالو، ما يتعاود على خوتنا اللي هجموا عليه. دويت سمع هادشي سخط، سمعوني مزيان، من هاد النهار ردوا البال راسكم، حيت دان ماير غادي يحاول ينتقم. في الجهة واحد اخر كنشوفوا موسى عيط لدوايت، وفين كي داير اليوم بغيتك تجي لعندي. دويت ما بغاش، موسى راه عندي بزاف ديال الخدمة ما نقدرش نخليها، ماشي سوقي انا، غتجي اليوم هي غتجي. دويت ما لقى ما يقول. العصابة. ديال دوايت ما بخباراش راه دوايت كيتعامل مع موسى، وخافوا من يمشيو يشوفوه ويشكوا فيه. هادشي علاش كيمشي بوحدو وما كيقول لهم والو. لقاو واحد الطوموبيل كتسناه ركب فيها وهي اللي غادي عند موسى. الطوموبيل قيادة اليه، يعني كتسوق راسها براسها. دوايت هادشي ما مولفش به، خونا تخلع، خدا السلاح وبدا كيتيري على الطوموبيل. بعدها بدقيقة وصل عند موسى. موسى نيشان هزو معاه في الطوموبيل وتحركوا. دوايت اليوم عندك واحد المهمة خاصك تنفذها. المهمة كالتالي، كاين واحد سميتو ديكن. هاد ديكن اسيدي كيصنع السوايع، ولكن هاد صنع السوايع ماشي هي خدمته الحقيقية. خدمته الحقيقية هي كيصنع القنابل. بمعنى اخر ديكن ارهابي وكيقتل ناس ابرياء بحال الدراري الصغار مثلا. المهمة ديالك كتجمع ليه معلومات عليه وتخليه يعترف بداكشي اللي كيدير وعندك تقتلو. دوايت جاتو المهمة سهلة، اصلا ديكن حكار. دوايت ما عندوش مع الحكره، يقدر يشدو ويقتلو ما عندوش مشكل. اتفقوا على هادشي. دوايت قصد ديك المحل ديالو اللي هو عبارة على محل ديال الساعات، والساعات ساوين الثمن، وهذا هو صاحبنا ديكن. السلام عليكم، انا دويت رجل عصابات معروف في تولسا، بغيتك تقاد لي شي قنبوله تكون ناضيه، انا نفكر ونرد عليك. خذ راحتك راه غادي نعاود نرجع لعندك، الله يعاون. فهاد اللحظة ميتش وكليو كانوا مريحين في البار، خداو شي قريعات وتحركوا. كليو سايقو ما كاين غشغم، شاده ال volant بات ليها الدار ديال دان ماير، مشات قصداتها. ميتش ما فهم والو، خدنا دخلت للجرده اللي كاينه قدام الدار ديال دان ماير، واه راك ال drift، واخا كدريفتها في خطره بما انها بنت ماشي مشكل. بعدها هبطت من الطوموبيل وبدات كتغوت قدام الدار ديال دان ماير، فينا هو؟ قولوا لي خرج لك الراجل. الشماته الاخر واحد جرها، انا على الشيطان البنت. دان ماير خرج، اماننا ما نخافوش ولا امالك بنتي؟ ميتش هز عليا هادو سيروا في حالكم لهنايا، هاد المرة راه دوزتها لكم، المرة الجاية غادي يهزكم الماء. ميتش خدا ومشى في حاله. في نفس الوقت تايسون وبودي مع وحده سميتها غريس كانوا مطيفين واش يكملوا الخدمة ولا حتى يجي دوايت. غريس عاد زادت معاهم حتى هي بغات تولي وحده من الرجال ديال دوايت. بودي قال لهم لا ما خاصناش نوقفوا الخدمة، وقرروا غادي يراقبوا كل ويعرفوا النوع ديال الخدمة ديالو. بداو كيراقبوه، شافوه دخل لواحد البلاصة على شكل دار. تايسون قال لهم غادي يكون هذا مخبأ. لا لا شمن مخبأ، اتركت لك مخبأ هي مخبأ. هبطوا من الطوموبيل ومشاو دخلوا ديك البلاصة اللي دخل ليها كول. مع دخلوا تصدموا، لقاو ديك البلاصة عامرة بالناس الكبار في السن وكيلعبوا واحد اللعبة سميتها بينغو، يعني كيقمروا. هاد البلاصة قهوة ديال الناس الكبار. كول ولد الحرام حقار، قالوا الا بغى شي واحد يلعب في لعبه بينغو خاصو يخلص الفلوس باش يربح. خوتنا كيبقاو يخلصوا يخلصوا والو، حتى شي واحد فيهم ما كيربح. كول كيديروا فلوسهم، حقار ولد الحرام. شوية تبعهم حتى جوني، تايسون وبودي وجوني وختنا اللي معاهم حتى هما بداو كيلعبوا مع ناس الكبار في السن وحقروا عليهم نيت. كول شافهم مشى لعندهم، اش كديروا نتوما هنايا؟ جايين نلعبوا مالك؟ شنو هو؟ خرجوا لي من هنايا. جوني هضر معاه، انت نصاب وكدي ناس فلوسهم، نقدر دابا نبركك بيك والناس ما يبقاوش يجيو عندك لهاد القهوة، شبالك نجربوا؟ كول عرف جوني ما كيضحكش. دابا شنو الحل؟ الحل هو غادي تعطينا العاقه باش نمشيو في حالنا. كول خلصهم ومشاو غيروها. خوتنا شدوا داك الفلوس ومشاو قصدوا البيران وما كاين غير الغرامات. خوتنا فرحانين. تايسون تعرف على واحد اختنا اسيوية ويلا بغاو يعيشوا. كول ما عرفت من خرج ليهم، يا على زهر. خونا خطف تايسون ومع حتى اختنا الاسيوية. وفينا اللوين؟ دابا غتقولي فين مخبين ديك البرامل ولا غادي نقتلك؟ تاش من برامل الله يهديك، ما غاتهضرش ياك نقتلها. واخويا حرام تقتل هادي. تايسون خاف على الاسيوية وداهم وراهم فين كاينين البرامل. مشاو لتما قتلوا الحراس هزوا البرامل والجاري. فهاد اللحظة كان دويت مع مارغريت، قالت لي قررت تخدم مع كارل وقررت تعاونو باش يولي الرئيس ديال تولسا، هو في المقابل غادي يعطيها مزرعة باش تكبر الاسطابل ديالها. صافي ماشي مشكل. دويت واخا قال مارغريت تبعد عليه هي ما بغاش تمشي، وهادشي علاش باقيين مع بعضياتهم. دويت مريح جاتو مكالمة، والمكالمه راكم عارفين شنو فيها. مشى كيجري فين حاط البرامل، لقى تما تايسون وعاود ليه كلشي. دويت تعصب، الصباح جمعهم كاملين وبدا كيغوت عليهم، هادشي كامل بسببك تايسون. دابا اللي فات مات، البكا مور الميت خسارة، خاصنا نرجعوا البرامل ديالنا. دابا اول حاجة خاصنا نديرو هي نقلبوا على الرجال ديال دان ماير، حيت بسببهم غادي نعرفوا فين كاينين البرامل. شوية بيل جا عند دويت، دويت هضر لي على البرامل اللي تسرقوا. بيل شوية ويحماق، صافي فين هما البرامل؟ مشاو البرامل. واخا هكاك ما تخافش دويت، غنتعاونوا وغادي نرجعوا البرامل. دويت وبيل كيهضروا جا عندهم بودي وراهم السجل ديال كاميرات المراقبة، والكاميرا تقدروا تشدوا البلاكه ديال واحد من الطوموبيلات اللي سرقوا ديك البرامل. داز ايام قليله قدروا يعرفوا خونا من الطوموبيل اللي كان مع خوتنا اللي سرقوا البرامل. بيل ما ضحكش، دخل عند خونا للدار، مع دخل هز عليه السلاح. بلا ما نهضر بزاف غاتقولي فين هما البرامل ولا راسك غادي نطيروا لك. خونا هضر معاه برودة، ما عرفتش علاش كتهضر ياك. بيل ضربو ب claque، خونا استغل الفرصة بغى يجبد السلاح. بيل رجع اللور تصل الراس مشى. بعد خرج عند دويت وكان حاقد، راني اضطريت نقتلو حيت كون ما قتلتوش كان غادي يقتلني، خاصنا نزيدو نقلبو. شوية كنشوفو تايسون وبا حتى هما كيقلبوا على البرامل. خوتنا بداو كيقلبوا هنا قلب لهيه وما مفاكينش. في الاخر قدروا يلقاو بلاصة البرامل. بعدا عيطوا لدويت يجي لعندهم. شوية وصل دويت شاف. البرامل ديالو فرح، قالهم صافي غنجيب الرجال ديالي وانا معاكم. البلاصة اللي مخبيين فيها البرامل كنشوفوا دان ماير ومع الرجال ديالو كانوا فرحانين شوية، ما عرفوا راسهم باش تبلاو. دوايت جاب الرجال ديالو وشدوهم. دابا يا غتعطوني البرامل ديالي ولا غادي نقتل لك ولدك. دان ماير القضية فيها ولدو، عطاهم البرامل. دوايت خدا داكشي اللي جا عليه وغيرها في جهة واحدة اخرى، وبالضبط في نيويورك. كنشوفوا فينس مشى عند ري. ري بغيت نخدم معاك ونولي واحد من الرجال ديالك. ري وافق. رجعوا لتولسا. بيل شاد الطريق، ري عيط ليه واقترح عليه يوليو شركاء ويتقلبوا على دوايت. بيل ما دار حتى شي ردة فعل وما عطاش راس الخيط واش موافق ولا لا، قطع عليه. النهار الثاني بيل عيط لفينس، واش باغي تاخذ بلاصة دوايت؟ ما كرهتش plan. دابا خاصك تسمع عليه الهضرة باش تاخذ بلاصة دوايت. عرفنا بيل بغى يتقلب على دوايت ويدير داكشي كامل اللي عنده. داز الايام، دوايت والرجال ديالو كانوا عايشين الحياة وفرحانين، كانوا كيوجدوا باش يطلقوا الشرا في المحلات ديالهم بحال سوبر ماركت والبار. في هاد اللحظة دان ماير كان كيهضر مع المدعي العام ديال مدينة تولسا. اسمعني الله يرضي عليك، بغيتك تصيفط شي محقق من المكتب الفيدرالي للوزين ديال دوايت، بغيتو باي طريقه لقى شي حاجة ماشي هذيك في داك الوزين ويسد لهم داك الوزين والخدمة ديالهم توقف. المدعي العام بزز منه وافق حيت كيخاف من دان ماير. بعدا كنشوفوا دوايت غادي للبار ديالو، تلاقى مع اختو جوليا. اليوم كان عندهم افتتاح ديال الماء الحرام، يعني غادي يطلقوا شراب في البار، وماشي اي شراب، ترى الشراب في عمره 50 عام، غير جغمه منه تنسيك العالم وما يجي منه. شوية بيل جا عند دوايت وعاود لي شنو قال ليه ري. دوايت راري ناوي يغدرك، بغى يقلب على كلشي وحط بلاصتك فينس. بيل هاد الوقت ماشي ديال هاد الهضرة، خلي حتى نساليو هاد الافتتاح ونفكروا في هادشي اللي قلتي. اي حتى هذا كلام. دوايت يلاه خارج من بلاصة فين حاطين البرامج جاتو مكالمة وكانت من عند ديكن. دوايت وفين شاده؟ صافي راه غنقاد لك ديك القنبوله الا بغيتي، اليوم اجي عندي وجيب معاك الفلوس. صافي شوية وانا معاك. دوايت قطع معاه، صون على موسو وعاود ليه شنو كاين. دوايت دا معاه تايسون وقصد ديكن، ما داش بزاف ديال الوقت وصل لعندو. دوايت عطاه الفلوس ديال القنبوله اللي غادي يصنع ليه. ديكن خدا الفلوس وناض في حاله. شوية بدا الافتتاح ديال الماء الحرام في البار، كلشي كان هو هذاك. السلام عليكم، انا من مكتب التحقيق الفيدرالي، جاتنا اخبار شي حاجة ما عندكمش هي هذيك في هذا الماء الحرام، وهذا المحقق صيفط المدعي العام. جوليا خد دوايت هضرات معاه. نعم الشريف، انا هي مول هادشي. عرفنا دوايت كتب كلشي في سميت جوليا باش الا دخل الحبس ولا شي حاجة البوليس ما يقيسوش ليه داكشي. بغيت تقلب ماء الحرام ونشوف فين حاطينه، هادشي خوفا على سلامه المستهلكين. كاينه جوني هو بيت فوت داو المحقق فين حاطين البرامل. ترى خونا دخل بدا كيقلب في كلشي، برميل برميل فلا كلشي. بيت فوت عرف هاد المحقق غادي يدير لهم شي plan، بغى يخلعو باش يخليه يمشي. بالغلط عفط على واحد الحبل وطاحوا ديك البرامل كاملين والراس ديال المحقق تفرقع. ميت جا عندهم دبرنا عليها الله. المهم هادشي خاصو يبقى هنا حتى يجي دوايت باش نلقاو الحل لهادشي. في هاد اللحظة دان ماير كان كيهضر مع المحقق العام واتفقوا غادي يمشيو عند دوايت برجليهم ويحبسوا ليه هاد الافتتاح، وداك الشيء اللي كان. دان ماير جمع الرجال ديالو وقصدوا دوايت. ترى وصلوا ما كاين لا سلام لا كلام، وقفوا عليا هادشي حيت ما عندكش الرخصة باش تبيع، وهادشي vrai. دوايت ما كانش عنده الرخصة وحتى الوزين غادي يوقف. دوايت تصدم وما فهم والو، حتى كيقول صافي بدات كتقال، ما كيعرف البلانات من كيخرجوا ليه. دوايت رجع الدار جا عنده بيل. بيل امالك جي عندي في هاد الليل؟ دوايت انت غدار، كنت حاط الرجال ديالي يراقبوك، عرفوا انك كتلاقى مع واحد سميتو ديكن. دوايت ما زادش مع الهضرة، خدا السلاح طولي في قلبه، سير اخويا تنعس الله يرحم لك الوالدين. بيل خاف من دوايت ومشى غيرها. بيل شاد طريق الدار بركة طوموبيل، هبطوا من ال FBI خونا شدوه. وشكون اللي صيفطهم؟ صاحبنا موسو، حيت دوايت كان هضر معاه على بيل وكان عارف ناوي يغدرو. موسو شدو باش يحيدو من الطريق ديال دوايت وخليه يكمل المهمة ديالو. النهار الثاني دوايت جلس مع اختو وعاود ليه على موسو. في هاد اللحظة ميتش كان في البار ديال دوايت والبوليس معمرين الدنيا تما، وهادشي خطط ليه دوايت. كلف بودي من يجي حل البار عيط للبوليس ويقول لهم راه لقاو جثة في البار، والجثه هي ديال المحقق اللي طاحوا عليه البرامل باش هما يحيدوا عليهم التهم. البوليس كانوا معمرين الدنيا، خداو الجثة ديال المحقق وداروا حجز على البرامل. دابا البار غادي يبقى حابس بلا خدمة حتى تسد القضية ديال المحقق اللي لقاوه مقتول. في الليل دوايت جمع الرجال ديالو وعطاهم امر يدخلوا للبار باش يسرقوا داك البرامل اللي داير عليهم الحجز البوليس باش يبيعوهم بشكل غير قانوني. النهار الاخر كنشوفوا دوايت شاد طريق لواحد لوطيل كاين في تولسا، بغى يتلاقى مع ري باش ياخذ من عنده شي رجال غادي يحتاجو. دا معاه تايسون. في جهة واحدة اخرى كنشوفوا دان ماير كيغوت على ولدو، انت غا قولي واش ما باغيش دير عقلي مكلخ، اي مهمة كنعطيها لك ما كتقدش عليها، واش انا غادي نبقى عايش لك ديما؟ غنعطيك اخر فرصة باش تبين لي واش راجل ولا لا. انا راجل الوالد. سكوت سكوت. المهم يلاه بين لي وقتل دوايت، انا غادي نبين لك الوالد. تايسون ودوايت كانوا قاصدين لوطيل غادي يتلاقاو فيه مع ري. بيت فوت كان تابعهم يامن لهم الطريق. دوايت شاف شي طوموبيل تابعاهم، عيط قال لبيت فوت دوز دوز المحطة ديال الاستراحة، اي انا تابعك. دوايت دخل المحطة ديال الاستراحة، بلاصة بالطوموبيل دخل سوبر ماركت يشريو شي حاجة ياكلوها. بيت فوت كان باقي برا، الطوموبيل كان تابعهم هبطوا منها جوج. بيت فوت زرب عليهم، الترى ما عطلهمش. كول كان شايف هادشي من بعيد، وبين هادو اللي كانوا تابعين دوايت الرجال ديالو. كول ديمارا الطوموبيل وغيرها. دوايت كمل طريق اللوطيل، لقى ري كيتسناه. واهلا واهلا، وكي داير عشيري؟ جلسوا بقاو شادين الحديث. ري قال لي بغيت نخدم معاك ولكن غتعطيني 80% من الارباح ديال البرامل. ري واش واكل شي حاجة ما هياش ولا انت؟ كيفاش 80%؟ انا نعطيك داك الوزن احسن. دابا الا بغيتي مرحبا، ما بغيتيش حتى هي مرحبا. خوتنا كيهضروا مع عرف القرطاس منزل عليهم بحال الشتا، وكان كل واحد عشير هما اللي كيتيريو. تايسون بالزربه خدا السلاح ديالو بدا كيتبادل معاهم ال tir. بيت فوت حتى هو نوضها معاهم. كول شاف القضية حمدو غادي ياكل العصا، خدا عشيرو خرجوا من l'hôtel. ري بدا كيغوت على دوايت، على بالو دوايت هو اللي جاب هاد الرجال وبغاو يقتلوه. دوايت باغي تقتلني، غنعاودو نتلاقاو في الليل. دوايت شد الطريق لدارو، عيط ليه جوني وقال لي راه قدرت تلقى ارماند ولكن لقيتو انتحر، ما عرفتش واش هو اللي قتل راسو ولا شي واحد قتلو. دوايت بقى فيه الحال. في الصباح ميتش اليوم مشاو للبار، لقاو جوج من البوليس باقيين تما وسادين البيبان. ميتش مع وصل حدا واحد منهم زرب عليه وداز للثاني حتى هو مشى. بعدا بداو كيخرجوا في الماء الحارة، صار جاو الطوموبيلات وتحركوا. خوتنا شادين طريق في سلام، ما عرفتش ما يخرجوا من البوليس. السلام عليكم، ورقة السيارة؟ ما عنديش الوراق. البوليس قلب الطوموبيل لقى عندهم الشرع وبغى يشدهم، ميتش ما ضحكش معاه، ضربوه زكليه والسير. بعدا وصلوا عند خونا اللي غادي يبيعوا ليه الشراب، عطاوه السلعة خداو فلوسهم وغيروها. فهاد اللحظة دوايت كان في البار وكيهضر مع ري. ري هديك الله، في l'hôtel راه حتى انا كنت غادي نموت، انت كذاب كنتي ناوي تقتلني، ولكن دابا ماشي مشكل غادي نحاول نسمح لك. قطع. دوايت سلام مشى هضر مع المدعي العام. دوايت هضر معاه باداب باش يعاود يرجع ليه الرخصة ديال البيع ويبيع الشراب كيما بغا. اسمعنا الشريف، غاتنوض تغير ولا غادي نديك فين تربى؟ اييه حتى هادي هضره، هاني غادي. في جهة واحدة اخرى كنشوفوا مارغريت عيطات لدوايت، عندك تنسى اليوم خاصنا نمشيو عند كارل باش نهضروا مع ولد الانتخابات. صافي المرار غادي نمشيو. في الليل قصدو كارل. دوايت هضر مع المدعي العام، ما كرهش تلقى لي شي plan من نشد المدعي العام باش يرجع لي الرخصة. صافي انا غادي نشوف كي غندير ليها. النهار الثاني كارل دار مع المدعي العام يتلاقاو في البار ديال دوايت. المدعي العام جا لعندو، المدعي العام عزيز عليه القمر، بدا كيقصر. الرجال ديال دوايت دوروه، بدا فيما كيلعب كيخسر وكتمشي ليه فلوس صحيحه. المدعي العام بقى بحال هكا كيحط العاقه كيلعب كيخسر كيزيد يحط عاوتاني فلوس، وانا بقى خسر حط حتى ما بقاش عنده حتى شي درهم. البار ديال دوايت دار معاه مزيان، عطاوه فلوس باش يكمل اللعب، ولكن قبل ما ياخذ داك الفلوس عطاوه يسين على واحد الورقة باش يعطيوه فلوس يقصر بها. تا راه بقى حتى الصباح ما كاين غير خسارة مورا خسارة، ولا البار كيسالو الزبالة ديال الفلوس. دوايت مشى لعندو، وفين اخي المدعي العام؟ غرقتي كريديات في ليلة وحده، غتخلص؟ ما عنديش باش نخلص، نعطيك حل واحد اخر. شنو هذا الحل؟ غتعاوني باش نغرقوا دان ماير وندخلوه للحبس. plan انا معاك. دازت الايام، دان ماير جاتو واحد الورقة من المدعي العام ومكتوب فيه انهم حيدوا ليه الرخصة ديال بيع الشراب حيت لقاوه كيزيد مع شي مادة مسرطنه. دان ماير حقد وعرف كاينه شي حاجة ما هياش وشك في دوايت. دان ماير مشى نيشان عند المدعي العام، دخل نقز عليه بدا كيدخل ليه. دان ماير شارف ولكن ما تحاكروش، باقا اللمسة، وبسبب هادشي اللي دار دخل الحبس، دوز يومين وخرج. العاقه معلم كتهضر مع وصل الدار لقى جا عنده واحد خونا. وشكون هاد خونا؟ ديك نعرف دوايت خدام على ال FBI وباينه غادي يقتلوه. بدا كيقلب على شي واحد باش يعاونو ويقتل دوايت، وجا عند دان ماير حيت عرفو ما كيتحاملش هو وياه ويقدر يعاونو باش يقتلو دوايت. دوايت في هاد اللحظة عيط ليه موسى وقال ليه راه اليوم خاصو يمشي يتلاقى مع ديكن باش ياخذ من عنده القنبوله. صافي راه غادي نمشي. دوايت مشى يتلاقى مع ديكن وغيتلاقاو في واحد l'usine ديال الالومنيوم. دوايت مع وصل عند ديكن، ديكن هز عليه السلاح. دوايت قلت لكم طاور، ما جاش بوحدو، جمع حتى الرجال ديالو. الرجال ديالو دوروا ديكن وداوه من تما. اي مع من انت؟ دوايت شداه نيشان l'usine ديال الشراب، بدا كيعذب فيه. دوايت بغى من ديكن يعترف ليه بجميع الجرائم اللي دار باش يسالي هاد المهمة. دوايت عرف داكشي اللي بغى. بعد عيط الرجال ديالو داوه نيشان حطوه في التابوت، بغاو يدفنوه حي. في نفس الوقت كنشوفوا مارغريت مع كارل. كارل اليوم كان داير حفلة وجمع فيها اصحاب العاقه على ود الانتخابات. كول تلاقى مع سبونسر وكان حاقد. سبونسر سولاتو، انت هو داك خويا اللي عتقتيني داك النهار ياك؟ اي هو انا. سمعني شنو غادي نقول لك، اليوم كاينه واحد الحفلة دايرها كارل، في داك l'hôtel اللي دايرها كاينه قنبوله. الوالد هو واحد سميتو ديكن داروا داك القنبوله تما، بغاو ينتقموا من دوايت ويقتلوا الناس اللي قراب ليه. سبونسر سمعت هادشي مشات كتجري عند تايسون، عاودات ليه شنو قال لها كول. تايسون عيط لدوايت، دوايت سمعت شي عيط لموسو، موسو في البلاصة صيفط القوات l'hôtel اللي داير فيه كار الحفلة. ترى الدعوة ترونات، القوات وصلوا له كيخرجوا الناس من l'hôtel. دوايت حتى هو جا l'hôtel وبقى كيخرج الناس والرجال ديالو من تما. ما داش بزاف ديال الوقت وكتسمع boum، l'hôtel كان هنا امشى، ولكن حتى شي واحد ما تقاس. موسو هضر مع دوايت، فين هو ديكن؟ قتلته. واش انا قلت لك قتلو؟ المهم سمعنا موسو، بغيت رخصه باش نبقى نبيع الشراب وفي العالم كامل، وما بقيتش باغي نخدم معاك. هاد المهمة اللي درت هي اخر مهمة، وهادشي مقابل. نعطيك المعلومات اللي عطاني ديكن. موسو تصدم وعرف دوايت صعيب السيطرة عليه. صافي ما يكون غير خاطرك. في الجهة واحدة اخرى وبالضبط في نيويورك كنشوف واحد خونا سميتو لي، وهذا اللي قاتل ماجور وكيطير. المهمة اللي كتعطيها لي كينفذها بالحرف. كانت عنده واحد المهمة يلاه سالاها، رجع للدار، جا عنده فينس قال لي هري راه بغى يشوفك. اللي مشى معاه عرفنا لي اصلا هو خدام مع هاري، وخونا اللي شفناه يلاه قتلو هو اللي كان قالها ليه. هاري عطاه مهمة جديدة هي يمشي مدينة تولسي ويقتل دوايت. اللي يسمع سميت دوايت ما فهم والو، حيت كيعرفوا بيناتهم معرفة قديمة، دوزوا الحبس بجوج بيهم. اللي ما بغاش يمشي لتولسا، سمع الله يرضي عليك، غتنفذ المهمة بلا ما تصدعني في راسي، سمعتي؟ اللي عرف الا ما نفذش المهمة غادي يقتلو هري. مشى لمدينة تولسا ومشى نيشان البار ديال دوايت، لقى تما دوايت. دوايت شافو فرح، وفينا مسخوط وغبور هادي نهار كبيرة باقي خدام كتقتل عباد الله. الحرفة هي الحرفة والله يعفو عليك. المهم اخي دوايت راه جيت لمدينة تولسا باش نقتلك، وريه هو اللي عطاني هاد المهمة. دوايت ضحك وعرفو ما يقدرش يديرها. اللي قال لي غادي نعطيك الوقت باش تهرب من تولسا، قال لي هاد الهضرة وخلوه ومشى. في الصباح كنشوفو جالس في لوطيل، عيط ليه هري، امتى اش درتي؟ هري بلا ما نكذب عليك، دوايت راه عشيرو ما غاديش نقتلو. هري تعصب، واش كتضحك عليا ولا مالك؟ قطع. اللي في الليل مشى عند دوايت، صافي راه هضرت مع هري وقلت لي ما نقدرش نقتلك، باينة غادي يصيفط شي وحدين باش يقتلوك. حتى راه ما تخافش خليهم يجوا لعندنا. الشراب ديال دان ماير ولا معروف انه مسرطن، وتا واحد ما بقى كيشري من عنده، وعرف دوايت هو مور هادشي وقرر غادي ينتقم. صيفط الرجال ديالو يجيبوا له اختو جوليا وتنخطفوها، داوها عند دان ماير. دان ماير هضر معاها، باغا تمشي في حالك ياك، غتكتبي لي الوزن ديال الشراب سميتو وسيري في حالك. اختنا ما بغاش، كون عرف با خطف جوليا ما بغاش هادشي، حيت صافي دار عقل ولا باغي يعيش بحالو بحال ايوا الناس. دوايت وصلاتو الخبر ديال اختو انها تخطفات، ودوايت عرف هادو غير في عائل دان ماير. عيط ليه، واش بغيتي اختك ياك؟ كتب لي الوزن في سميتي. اي صافي غنكتب لك في سميتك. دوايت مشى نيشان عند الرجال ديالو، اليوم غادي نسالو عليا هادشي كامل، غنمشيو نصفيو دان ماير والرجال ديالو باش نرجع اختي جوليا. وهما كيهضروا دخل عليهم كون. دوايت تعصب، اش كدير انت هنايا؟ سبونسر هضرات معاه قالت ليه كل راه تغير وما بقاش كما كان، ولا باغي يولي واحد منكم. دوايت ما دار حتى شي ردة فعل، زيد اجي لهنايا رسم لي الخريطة ديال الدار ديالكم وفين كان بالضبط اختي جوليا. كون عطاهم الخريطة ديال الدار كاملة. بعدها دوايت والرجال ديالو بداو كيوجدوا في الاسلحة وعلى مولانا شدوا الطريق. شوية وصلوا عند دان ماير، معاه وصلوا شبك القرطاس. الرجال ديال دان ماير حتى هما كيطير، ترى بنادم ولا كيطيح بحال الدبان. دوايت خلوهم مشابكين ومشى قصد دان ماير، شدوا طيحوا الارض وبدا كيدخل ليه. بعدها ربطوه شعل فيه العافية، بغى يقتلو كما قتل بات كليو باش يرجع لحقه. دوايت ناضي. بعدا مشى عند اختو عتقها. دازت الايام، العصابات ديال دوايت رجعت لخدمتها عادي وكانوا فرحانين. كارل ولا هو الرئيس ديال تولسا، ربح في الانتخابات. موسو جا عند دوايت عطاه الرخصة ديال بيع شراب في العالم كامل، خونا كان فرحان وحتى هو عطاه المعلومات اللي خدم عند ديكن. بعدا رجع للبار واحتفل هو وعصابته، ثلاثة ديال الاجزاء ودوايت مقاتل باش يحكم مدينة تولسا، وفي الاخير قدر يحكمها. وهادشي كامل بسبب عصابته حيت تاقت فيه ودارو يد في يد. وحتى لهنا بغيت نقول لكم هادو هما الاجزاء ديال تولسا كاين لحد الان، باقي الجزء الرابع ما عرفناش فوقاش غادي يتلاح، نهار غادي يدار غادي يكون عندكم ان شاء الله. نتمنى من الله هاد الاجزاء يكونوا عجبوكم، وحتى لهنا كانت هذه النهاية، نتلاقاو في فيديو جديد ولا فيلم جديد، و bye bye.